لك اياها بسلاستها، اذا تعرف تتعامل ويا هذا راح تعرف تتعامل ويا هذا، ومن تعرف تتعامل ويا هذا راح توصل لهذا، ومن تتعامل ويا هذا توصل للحجي. من توصل للحجي بعد انت خلاص افتهمت الدرس. انت اذا ما عندك معرفة شلون تطلع هذا، شوف هذا مرات الربع العالم تستهين بيه كلش هواية، بس بيه ارباح مخيفة. تباوع لي على اندومي، اندومي ايش قد ارباح؟ شو 2 بربع ما يوقف. اكو مرات شغل رزقه قليل بالتفاليس بالارباعه، بس على المدى الكبير ابعاده هواية. شبابنا هواية تريد توصل للمرحلة الكبيرة، المرحلة الكبيرة ما يصير توصل لها رب العالمين الا بيها حكمه، لان انت هسه بالعقل ابنك عمره 6 سنين تقدر تعطيه مليون، اذا يجيك يقول لك اعطيني مليون دولار، العفو مليون دينار، راح تعطيه اياه؟ ما راح تعطيه اياه، ماكو الثقة اللي تعطيه اياه، لان ما تعرف ايش راح يسوي بيها طفل. كذلك انت بس من يصير مثلا نقول ابنك بالكلية ويجيك على مليون راح تعطيه، لان مهيئ انه يعرف عنده العقل الكامل شلون يهيئ المليون بالكلية، مصاريفه، اموره، حجم تفاصيله، الادراك اللي عنده. كذلك الشغل اذا ما تعرف تتعامل ويا هذا ما راح تعرف توصل لهذا. من الاخير تتعامل ويا ذني، ليش؟ لان انت اذا اشتغلت قبل على هذا ووصلت على مرحلة هذا باول شغلك انت باول وقعه بعد ما راح تعرف تتراجع. شوف هواية من الناس، انا عن نفسي احكي، انا هسه لو ترجعني ارجع اعيد روحي، ما طول اني ماخذ الامور تدريجيه، افتهم التدريج، اعرف وقعت الدنيا معرضه للخساره والربح، خصوصا بالتجارة. التاجر دائما الذكي يقول لك انا ما عندي مشكلة اذا وقع، نهائيا ما عندي، يعرف يعيد نفسه. بس انت من تجي على واحد قبل السلمه هاي ما راح يعرف يتعامل ويا الباقيات. نصيحة، طب من شغلات بسيطة، البلد شغلاته البسيطة جدا هواية، جدا هواية، تفاصيله حيل. قلت لك انت من الطب تتعامل ويا ذني المبالغ، يعني انا اتذكر كنت مثلا كان طموحي مثلا باليوم يطب لي 100,000، من نحسبها بالشهر 3 ملايين، سلفه مليون. بعدين اكتشفت الشغل مو هيك، ولا فكرته هيك، ولا هو هيك، ولا هي الفكرة بال100 او بال200. من تعرف تتعامل ادارة ويا المال من ابسط شيء راح تعرف توصل لاعلى شيء، وتصير عندك العملية عملية ارقام تبدل، هو نفس المجهود بس انت راح تضيف اصفار بعقلك، بدل ما تربح 250 دينار هسه تقوم تربح 250,000، مليونين ونص، 25 مليون. ليش تتغير عندك الطريقة؟ لان توسع عقلك، لان انت خلاص من طبيت لمرحلة الربع راح تعرف شلون اطورها من الربع للالف، من الالف لل5000، من ال5000 لل25، من 25 لل100 دولار. وراها شوية شوية راح تفتهم السوق شلون ماشي. هواية ناس مستعجلة عباله، انت لا تصير انت الفهيم، ولا تقول انه اني لا افتهم واني عقلي، كلها اكبر انسان اذكى انسان اذا ما يتدرج ما راح يفتهم. جيب لي واحد اعطيه هسه مليار وهو ما مفتهم بالشغل. ليش العالم تروح تشتغل ويا بالاسم، ويا الانسان اللي يشوفه عنده ممارسة، عنده شغل، يقول لك انا امن بهذا عنده تجارب، تجاربه قوية، مرات عليه. شوف بالسوق، شوف ال 56 يمر عليك، والمرعبله يمر عليك، والمخربط يمر عليك، والانسان اللي يشتغل بس ما عنده ادارة مشتت يمر عليك. انت توصل مرحلة تفتهم كل الناس بالسوق من وراء هاي الارقام، لا تتوقع تفتهمهم قبل. انت اذا تريد تفتهم السوق وتشتغل صح لازم تفتهم الناس، الناس ما تفتهمها دامو من هذا تبلش.